أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء. ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء. ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله صراط الله صراط الله الذي
ألا